جدا في مرسى علم بالنسبة للغطس. وكل حاجة على حسب ما انت عايز. يعني عندنا مثلا لو عايز كانيونز او عايز كيفز وكده، عندنا قدام ابو الدباب في دباب 1 2 3 4 في قطع كتير ممكن نعمل فيها الغطس كانيونز وكده. لو عاوز مثلا حتة تشوف فيها روج، حاجات كبيرة زي اللونج مانوس مثلا، عندنا الفينستون دي واحدة من أشهر أماكن الغطس في مرسى علم هنا. في مرسى علم أصلا في العالم كله. فالفينستون دي مليانة سوفت كورلز جميلة جدا. غير كده بتلاقي حاجات كتير، تريفالي، بتلاقي اللونج مانوس هناك اللي هو القرش. في ساعات بتشوف فيها مانتا، ساعات بتشوف فيها نابوليون. لو انت بتحب التيرتلز وكده، في هناك تيرتلز كتير جدا. عندنا برضو الدوغونج اللي هو السي كاو، دي العلامة بتاعته. فالغطس هنا ممتع جدا، يعني احسن من اماكن كتير كمان. مرسى علم مختلف، الاتموسفير مختلف، الناس لذيذة جدا، الدنيا فري وريلاكس جدا. ايوه بالظبط. يعني عجبتنا في اكتوبر. ولسه على فكره في حاجات كتيره جدا في مرسى علم ما شفناهاش لسه. فان شاء الله المره اللي جايه بقى لما نيجي هنشوف ان شاء الله. First because of the diving, and then I discovered the beauty of this region between the mountain and the Red Sea, all the nice beaches and marine park around, and I was just amazed by all the new marine life I was discovering, like the dugong. I never knew this existed before I arrived here. So it was really nice discovery, and the whale shark a few days ago, it was just amazing. My favorite is Long Canyon because it's just so diverse. First you see marine life and the red anemone, which is very special, and then you enter the canyon, which is just very different from every other dive experience. Then you get to see a wreck and another small canyon. So this dive I always feel like it passed by in 5 minutes. To see nice marine life like dolphins, whale sharks. Even for a snorkeler, we don't talk only about divers. Also for the snorkelers, they will have like one of the opportunity to see marine life also. Yeah.
place, very nice, good diving. For sure I'm working in diving industry, so I'm related to this directly. I go many places, but actually this place is quite clearly one of the best places that you can dive in here in Marsa Alam. في مرسى علم انت بره المدينه تماما. دي حلوه جدا. طبعا الناس بتقعد بره على البحر بالليل، النجوم شايفين النجوم. في الغردقه ما بتشوفش نجوم، في شرم ما بتشوفش نجوم مش بالطريقه ديت يعني. نادي عملت كورس بابلز اسمه كورس حاجه اسمها بابلز، فهي عندها 8 سنين بس نزلت بسكوبا تانك ونزلت ما شاء الله ما شاء الله حاجه برضه مختلفه بقى. الواحد الفرصه ان الواحد يعمل حاجات زي كده مش بالظبط. موجوده.